بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون، وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل، إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم، ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل، وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. ذكر الله تبارك وتعالى من صفات عباده المؤمنين الذين جعل لهم ما عنده، ادخر لهم ما عنده، وأن ما عنده لهم هو خير من كل ما يؤتاه الناس في هذه الحياة الدنيا. قال جل وعلا: فما أوتيتم من شيء، خطاب للجميع، فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى. ثم قال للذين آمنوا، فهؤلاء هم الذين ينالون ما عند الله تبارك وتعالى الذي هو خير وأبقى من الدنيا وما فيها، جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. للذين آمنوا على ربهم يتوكلون، والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش، وإذا ما غضبوا هم يغفرون، والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم، ومما رزقناهم ينفقون من الذي رزقهم الله تبارك وتعالى ينفقون بعضه في وجوه الخير التي أمر الله تبارك وتعالى، بعض هذا وجوبا كالزكاة المفروضة، فهي حق معلوم للسائل والمحروم بينه الله تبارك وتعالى، حق معلوم بالزكاة بنصابها وبمصارفها كما بينها الله تبارك وتعالى. وهناك حق بعد ذلك يعني سوى الزكاة، ثم هناك أبواب الإحسان في الإنفاق في وجوه الخير التي يحبها الله تبارك وتعالى. فمدح الله تبارك وتعالى هؤلاء العباد أنه من صفاتهم كذلك أنه قال: ومما رزقناهم ينفقون. ثم قال جل وعلا: والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. والذين إذا أصابهم البغي الظلم هم ينتصرون من الظالم، من ظالمهم، يعني أنهم لا يسكتون على الظلم في حال ما إذا سكت عن هذا الظالم يتمادى ويزداد في ظلمه، فإنما يوقفون الظالم عند حده فيأخذون يعني على يده ويوقفونه يعني عند الحد حتى لا يطغى ويبغى، فممدوحون بهذا. وهذا طبعا غير إيقاف الظالم عند حده، ليس هذا يختلف عن الصفة السابقة اللي هي قول الله: وإذا ما غضبوا هم يغفرون، فوصفهم الله بأنهم إذا ما غضبوا أي لحظوظ النفس، يعني لحظوظ النفس هم يغفرون، يسامحون من اعتدى عليهم أو ظلمهم أو آذاهم في أنفسهم، فإنهم يعني يسامحون في هذا. وهذا طبعا لأن المسامحة هنا أكمل لهم وأكبر، وأدعى كذلك إلى أن يرجع يعني هذا الذي يعني نال منهم عند حده، كما ذكرنا من صفة النبي صلوات الله وسلامه عليه، فإنه ما انتقم لنفسه قط. وهذا المعاملة بالإحسان التي عاملها
غيره ممن آذوه، سواء كانوا من أهل النفاق أو من أهل الجهل أو من أهل الجلافة والبداوة، كلها أعقبت حسنا، كل هذا أعقب حسن. فبالنسبة للمنافقين ما قتل حتى من يستحق منهم القتل، وقال لا يتكلم الناس أن محمدا يقتل أصحابه صلى الله عليه وسلم، كان لهذا أثر العظيم. وكذلك في يعني لعله في رجوع من يرجع منهم عن غيه وكذا، أو رجوع على الأقل في الظاهر، كما رجع كثير منهم في الظاهر لما عفى النبي صلوات الله وسلامه عليه عن مسيئهم. وكذلك يعني فعله في أهل الجهالة، لما عمله النبي صلى الله عليه وسلم بالإحسان فإنهم تأدبوا وانتقلوا إلى معنى آخر من معاني الإحسان. فإذا ما غضبوا هم يغفرون، هذا غير. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون، إذا أصابهم البغي الظلم والتعدي ممن ظلمهم هم ينتصرون. ثم بين سبحانه وتعالى يعني حدود هذا الانتصار، قال وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالم. فبين أن من أخذ من ظالمه بقدر المظلمة التي ظلم بها، هذا إنما هو في باب العدل، وهو في باب الانتصار للظلم الواقع عليه. قال وجزاء سيئة سيئة مثلها، سيئة إساءة سيئة مثلها. طبعا هنا مجازات السيئة بالسيئة تسمى سيئة من باب المشاكلة، وإلا فإنها هي جزاء. كمن يعني اعتدي عليه بقطع فقطع، أخذ من ظالمه بهذا، كما قال جل وعلا والجروح قصاص. وكذلك إذا طالب أن يقتل من قتل وليه، فهذا لا تعدي في هذا، لأنه طلب بالقصاص، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. فمن اعتدي عليه بقتل فقتل قصاصا من قتله، أو من اعتدي عليه ب يعني شيء دون القتل، دون النفس الكاملة، فطالب بالقصاص، فإنما هو في باب الحق، يعني في باب الحق. وكذلك قد يكون هذا، يعني قد يكون هذا كذلك في المال أو في أي سيئة يصاب بها. لكن طبعا لا يجوز القصاص طبعا في أنواع من الفواحش التي هي فاحشة بذاتها، فلا قصاص فيها. قال جل وعلا وجزاء سيئة سيئة مثلها، وهذا هو يعني هذا مباح، وقد يكون ممدوحا هنا إذا كانت أخذ بهذه السيئة من الظالم ردع له وإيقاف له عند هذا الحد. أما إذا كان يعني هي سقطة من الظالم وأنه ممكن بالعفو يتحصل ما هو أفضل من هذا، فالعفو أفضل. ثم قال جل وعلا فمن عفا وأصلح فأجره على الله. فمن عفا أي عن ظالمه، مع قدرته طبعا على العفو، لأنه لا عفو إلا مع المقدرة، قدرته على الإيقاع السيئة بمن ظلمه، لكنه يعفو ولا يأخذ بحقه ولا يطالب به. فمن عفا وأصلح أي بينه وبين يعني ظالمه فأجره على الله. إذا فعل هذا لله، ترك أخذ مظلمته لله، فإن الله يأجره، لأنه فعل هذا الفعل لله، فقال لا آخذ حقي من ظالمي لله، أجعل يعني أجري على الله سبحانه وتعالى، فهذا يأجره الله تبارك وتعالى لهذا، لأنه ترك هذا الأمر من أجل الرب سبحانه وتعالى. قال فأجره على الله يعطى، إنه لا يحب الظالمين، الله لا يحب الظالمين سبحانه وتعالى. وهذا بيان أن الظالم لا يحبه الله تبارك وتعالى، وبمعنى أنه لا يحبه إذن هو وقع إذن هو في محل العقوبة وفي محل المؤاخذة، ما دام أن الله تبارك وتعالى لا يحبه. ثم قال جل وعلا ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. ولمن انتصر أي لنفسه وأخذ حقه من ظالمه قدر هذا الحق بعد ظلمه، فأولئك ما عليهم من سبيل، لا سبيل على مؤاخذته. كمن قتل القاتل، إذا ثبت أن هذا قاتله وقتل هذا القاتل، أو أخذ يعني مقدار هذه المظلمة من ظالمه، اعتدى عليه في ماله فأخذ
يعني من ماله بقدر ذلك. قال جل وعلا فأولئك يعني الذين يأخذون يعني حقهم من ظالمهم ما عليهم من سبيل للمؤاخذة لا عند الله سبحانه وتعالى. وكذلك خطاب للناس أنه لا يؤاخذونهم، يعني لا ينبغي للحاكم وكذا أن يلاحق من أخذ حقه من ظالم. فأولئك ما عليهم من سبيل أي للمؤاخذة. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس، إنما السبيل المؤاخذة في الآخرة، وكذلك الملاحقة في الدنيا بالحق على الذين يظلمون الناس عدوانا، للبادئين بالعدوان ويبغون في الأرض بغير الحق. يبغون بغي ظلم في الأرض بغير الحق، بغير ما يحق لهم من العدوان على أموال الناس أو ممتلكاتهم أو أنفسهم. أولئك لهم عذاب أليم. هذا وعيد من الله تبارك وتعالى. أولئك الذين يفعلون هذا لهم عذاب أليم عند الله تبارك وتعالى، عذاب النار عياذا بالله. ثم قال جل وعلا ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. هذه إشادة من الله تبارك وتعالى بمن يصبر على المظلمة التي تتوجه إليه ويغفر ويسامح من ظلمه. ولمن صبر على مظلمته وغفر وسامح من ظلمه إن ذلك لمن عزم الأمور. من عزم الأمور، من الأمور التي عزمها الله تبارك وتعالى، أو من الأمور المعزومة، يعني الذي يعني المؤكدة التي من فعلها فقد كان ذو عزيمة وذو قوة، كما قال النبي ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. فهذا من عزائم الأمر، أو من الأمور التي عزمها الله تبارك وتعالى على أوليائه وأحبائه بأن يعني يأخذوا بهذا الأمر. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ثم قال جل وعلا ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. من يضلله الله تبارك وتعالى فما له من ولي. أين يكون له ولي يهديه يرشده يوفقه؟ ما له ولي دون الله تبارك وتعالى. يعني إذا أراد الله تبارك وتعالى بعبد أن يضله وكان حكم الله تبارك وتعالى فيه الإضلال فهذا لا سبيل له. ما له أي ولي يمكن أن ينصره أو يهديه من دون الله تبارك وتعالى. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، من بعد الرب تبارك وتعالى، لأن الله هو الذي بيده الأمور كلها سبحانه، بيده الملك كله. حرم هذا الهداية خلاص، إذن لا سبيل لأن يهتدي هذا الذي حرمه الله تبارك وتعالى من الهداية. وقد أخبر سبحانه وتعالى أنه لا يضل إلا من ضل عن سبيل الله عز وجل. فالذي انصرف وضل وزاغ عن سبيله وكذب فهذا يضله الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. لأنهم كفروا قال إن الذين كفروا، ما دام أنه قد علم الصدق ولم يصدقه وكفر به وجحده فيعاقب هذه العقوبة. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، من بعد الله تبارك وتعالى. كيف يكون له ولي؟ وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. نقل الله تبارك وتعالى هنا المخاطبين بهذا القرآن إلى الصورة التي يكون عليها هؤلاء الظالمون يوم القيامة. قال وترى الظالمين أي يوم القيامة لما رأوا العذاب قد أتى، رأوا النار قد أتت والعذاب، ورأوه هنا رأي عين وليست رأي علم، وإنما خلاص أصبح الآن معاينة. يقولون متندمين متحسرين هل إلى مرد من سبيل. سؤال للتفجع والتوجع، هل إلى مرد من سبيل؟ يسألون هذا السؤال يعني متفجعين متضرعين ذليلين. هل إلى مرد أي للدنيا من سبيل؟ هل لنا في طريق ثاني يعني نعود إلى الدنيا مرة ثانية؟ والحال أن هذا سؤال ضائع وأنه لا مرد ديت. فقد حكم الله تبارك وتعالى خلاص بأنه لا رجوع إلى الدنيا مرة ثانية، ما في خلاص. هذا هو
يعني فترة واحدة، فرصة واحدة، هي فرصة ديت، من أضاعها فقد أضاعها. فرصة الحياة الدنيا لا تتكرر ولا تعود، ولا يمكن لمن رسب في هذا الامتحان والاختبار أن يعاد له الاختبار مرة ثانية وأن يعاد إلى الدنيا ليعمل. فيقول قول الكفار: ربنا أخرجنا منها نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. فيقال لهم: أولم نعمركم ما تذكر فيه من تذكر؟ يعني أما عمركم الله تبارك وتعالى، أعمركم في هذه الدنيا، عاشكم فيها عمركم، ما يتذكر فيه من تذكر؟ ما يكفي للذكرى 40 سنة، 50 سنة، 60 سنة، 100 سنة. وجاءكم النذير، جاءكم النذير من الله تبارك وتعالى فذوقوا فما للظالمين من نصير. فما في. فقولهم قول هؤلاء، يعني قول الظالمين: هل إلى مرد من سبيل؟ قال جل وعلا: وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل. وتراهم، تنظر هؤلاء الكفار يوم القيامة الظالمين، يعرضون عليها، على النار، يعرضون عليها هكذا، يأتي زرافات ليرونها، خاشعين من الذل. خشوع اللي هو الخضوع والذل، من الذل الذي يعني ركبهم وتملكهم، خاشعين، يعني ذليلين حاقرين، كل يعني عضو من أعضائهم قد يعني خشع، بمعنى أنه هبط وذل إلى الأرض. خاشعين من الذل، ينظرون من طرف خفي، يعني ينظرون إلى جهنم أو إلى أهل الإيمان عند انصرافهم إلى الجنة من طرف خفي. طرف يعني يسارقون النظر، يعني وكأنه لا يريدون لأحد أن يعني ينظر، أن يعلم مسارقتهم للعذاب وخوفهم منه. ينظرون أي إلى عذابهم عياذا بالله، أو إلى المؤمنين الذين فارقوهم وانتحوا إلى جهة اليمين عنهم من طرف خفي. قال جل وعلا: وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. عند ذلك يقول أهل الإيمان: هؤلاء الذين كتب الله تبارك وتعالى لهم هذا الفوز المبين، جنته ورضوانه، يقولون إن الخاسرين، بالتأكيد الخاسرين حقا، يعني الخسارة الحقيقية، الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. خسروا أنفسهم بأن أوصلوها النار، ودوها نار جهنم، وهذا خسر نفسه، لأنه في النار لا يموت فيستريح ولا يحيا فينتفع، ما في حياة نافعة له ولا في موت يريحه، بل هو معذب أبدا عياذا بالله، باقي يعني بحياته لكن حياة لا تنفعه، معذب فيها. فخسر نفسه وخسر أهله، أهله خسرهم، إن كانوا في الدنيا، إن كانوا معه في النار فهو خاسر لهم، وإن كانوا في لا ينتفع، يعني من في النار بعضهم مع بعض، بل ينعم بعضهم بعضا. وإن كانوا في الجنة فقد خسرهم كذلك، أنهم خلاص أصبحوا في الجنة وانقطعت يعني صلته بهم وصلتهم به، ما في، حتى لا يمكن أن يعني يرزقوه من رزق الجنة ولا بشربة ماء، كما قال تبارك وتعالى: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، قالوا إن الله حرمهم على الكافرين. قالوا من؟ مش أهل الجنة الذين كانوا أغراب عن هؤلاء الذين يؤمنون لهم، بل أهلهم، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه أن الزوجة يعني تنادي، الزوجة في النار تنادي زوجها مثلا إذا كان من أهل الجنة، فتقول: أي زوجي، أي زوجة كنت لك، يعني أنها كانت له في الدنيا مطيعة ونافعة ويقول الابن لأبيه: أي أبي، أي أب كنت لك في الدنيا، والأخ لأخي: أي أخ كنت لك، يعني كانت لي يعني جميل عظيم عليك في الدنيا، أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، فيقولون إن الله حرمهم على الكافر. فهذا لا يستفيد بأهله، لا يستفيد الكافر يعني بأهله الذين هم في الجنة، لا يستفيد منهم شيء، ما ينفعهم بشيء، ولو كان ما كان، حتى لو كان نبي
فإنه من كان من أهله في النار فإنهم لا يفيدونه، كما في حديث العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم، قال له عمك أبو طالب كان يحوطك يعني ويرعاك في مكة، هل نفعته بشيء؟ فقال نعم. قال النبي نعم، إن الله أخرجه بي من مكان في النار إلى مكان آخر هو في ضحضاح من النار. ضحضاح هو الماء القليل، يعني في نار قليل. والنبي يقول أهون أهل النار عذابا من توضع في أخمص قدمه جمرتان يغلي منهما رأسه. وأخبرنا هذا عذاب أبو طالب، أنه يلبس قبقابين من النار يغلي منهما دماغه، فما أحد يستطيع أن يفيد أحد. فالخاسر، ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، يخسر نفسه بأن أوردها النار، ويخسر أهله كذلك بأنهم إن كانوا في النار فقد خسرهم، وإن كانوا في الجنة فكذلك فقد خسرهم. ألا إن الخاسرين مقالة أهل الإيمان الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. إخبار الله تبارك وتعالى ألا فاعلموا، يعني أيها الناس إن الظالمين في عذاب مقيم. هذه الجملة الإخبارية إن بالتأكيد الظالمين الذين ظلموا أنفسهم. ما أحد يظلم الله تبارك وتعالى، وإنما يظلم نفسه. فمن أشرك بالله تبارك وتعالى وعصى الله تبارك وتعالى فقد ظلم نفسه. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. عذاب مقيم، الإقامة هي ديمومة البقاء، يعني أنه خلاص باق بقاء لا ينقطع. فهذا العذاب مقيم، والله وصف العذاب هنا بأنه مقيم وكأنه يعني إرادة لهذا العذاب. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم، يعني أنه دائم عليهم ولا ينتهي، لا هم يخرجون من النار ولا هذه النار تفنى عنهم ولا يموتون فيستريحون، بل هم في هذا العذاب أبدا عياذا بالله. ثم قال جل وعلا وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله. وما كان لهم في هذا اليوم العصيب والعظيم من أولياء، أحباب. أي صفة من صفات القرب تقوم لهم بها ولاية عند هؤلاء، لأن الولي في لغة العرب هو من قام بينك وبينه صلة تجعله يواليك وأنت تواليه، لذلك يسمون الأخ ولي، والخادم أو العبد ولي مولى هذا، والسيد مولى، والحليف مولى. فهذه كلها، وذلك للعلاقات التي بينها في علاقات الأخوة، الحلف، السيد، العبد، دول كلهم قامت علاقات تجعل كل منهم يوالي الآخر، فما في لهم ولي. يعني أي ولي من الأولياء من حليف أو من أخ أو من قريب أو من غيره يواليهم ليس لهم، ما لهم دون الله تبارك وتعالى من أولياء. وكذلك آلهتهم التي ظنوها أنها أولياء لهم، فإنها هذه الآلهة التي عبدت من دون الله كلها تتخلى عنه، كلها تتخلى عنه. إن كان هؤلاء الأولياء يعني هم من أهل طاعة الله تبارك وتعالى كالملائكة يتخلون عنه ويقولوا أبدا ما ديت. قالوا سبحانك ما كانوا إيانا يعبدون، ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول الملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون، قالوا سبحانك أنت ولينا من دونه بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فهذا يعبدون الجن ما بيعبدون. وكذلك كل من عبد من دون الله تبارك وتعالى من يعني أولياء الله تبارك وتعالى ينتفي ممن عبده، كما ينتفي عيسى ممن عبده من دون الله تبارك وتعالى. يقول قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت. عندما يقول له الله تبارك وتعالى أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله، قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. تعذبهم فإنهم عبادك
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فهؤلاء الكافر لا ولي له من دون الله، الكافر الذي آتى الله تبارك وتعالى يوم القيامة كافرا، فهؤلاء يقول الله تبارك وتعالى: وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله، ينصرونهم نصر، فيخرجونهم من هذه النار، يدخلونهم الجنة، يفعلون لهم أي خير، ما يدي. لا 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 نصر لهم، ينصرونهم من دون الله. ثم قال جل وعلا: ومن يضلل الله فما له من سبيل. من يضلل الله، من يضلله الله تبارك وتعالى، فما له من سبيل. وين يروح إذا كان الله تبارك وتعالى قد أضله؟ فالذي يضله الله تبارك وتعالى يعميه عن الطريق، يطمس قلبه، فلا يمكن أن يجد سبيلا ولا يمكن أن يجد طريق للنجاة وطريق للخير. ومن يضلل الله فما له من سبيل. بعد هذه الموعظة العظمى، والله تبارك وتعالى يطلعنا على ما سيكون إليه الأمر، هذا الذي سيكون عليه الأمر يوم القيامة. قال تبارك وتعالى: وترى الظالمين لما رأوا العذاب يوم القيامة يقولون هل إلى مرد من سبيل، متحسفين متأسفين، هل إلى مرد من سبيل، ممكن نرجع مرة ثانية. وتراهم يعرضون عليها على النار ينظرون خاشعين من الذل، ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. يقول الله: ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. بعد هذا يأمر الله تبارك وتعالى عباده، بعد هذا الموعظة يعظهم، بعد هذا التذكير بما سيكون عليه الأمر يعظهم هنا، فيقول: استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير، فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإن إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. بعد هذا استجيبوا لربكم، أمر من الله تبارك وتعالى، يعني أجيبوا أمر ربكم، أطيعوه، استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، من قبل أن يأتي يوم القيامة لا مرد له من الله. ما أحد يستطيع أن يرد هذا اليوم. عندما يقول الله هذا يوم القيامة ويأمر يعني ملكه إسرافيل بالنفخ في الصور، ما أحد يقدر يرجع هذا اليوم مرة ثانية، يعيد ترتيب الكون مرة ثانية لا، هذا أمر لابد أن يأتي. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. يوم القيامة التي لابد أن تقع. فما أحد يستطيع أن يرد هذا اليوم ويعيده ويعيد حساباته، يستحيل، لأن هناك من أهل السماء والأرض من يرد مجيء هذا اليوم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. ما أحد يستطيع أن يعني يقف ويرد هذا اليوم الذي أراده الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. لا ملجأ تلجؤون إليه، مهرب تهربون إليه فتلتجئون فيه، وما لكم من نكير، من ينكر يعني لكم ويقوم بالإنكار على هذا الأمر، وليش يتم هذا، ولما يدخل هذول أهل النار، ولما يكون هذا، بل الكل يعني في هذا اليوم خائف مستكين لله تبارك وتعالى، مذعن منقاد، وليس هناك من ينكر أمرا من هذه الأمور. نقف عند هذا وسنعود إلى هذه الآيات إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.